كما جيتي نهار الاول ماشي كما هي كما جيتي دابا، كاين واحد التغير فيها. عجباني فيها الموسيقى وكنتعلموا الموسيقى شي حاجه من كبره، حسيت بلي المستقبل ديالي كاين هنا. En presque 20 ans d'expérience à l'Orchestre Philharmonique du Maroc, nous avons acquis une réelle expertise dans la formation et recruté de nombreux musiciens. Nous avons voulu mettre ce savoir-faire à la disposition de jeunes enfants déscolarisés, issus de quartiers défavorisés, pour leur permettre d'acquérir un métier, le métier de musicien professionnel. C'est comme ça que le programme Mezaya a été créé. كنتقلبوا على دوك اللي ما تيقراوش صافي، انا نيت ما كانش الطريق قريب راسي تخيلت باهي كلشي. واحد الراجل هو اللي دخلني وعجباتني وبقيت تنقرا فيها. وفين كنتي قبل من تنقرا؟ كنت في المدرسة صافي، من بعد ما عجباتني مابقاش عجبني. كاين القراية الأول كاين واحد المدرسة وندخل ليها. ودابا شنو كتجيك الموسيقى؟ مزيان ولفتها. كنكونوا مع الوليدات نهار كامل، كنجيبوهم في الصباح من الديور ديالهم في ترونسبور، ابخي كنفرقوهم على كل واحد شنو لاطاش اللي عنده، كاين اللي عنده لو طرافاي انديفيديوال، كاين اللي عنده لي بروف. تجيني خفيفة، نتمنى نشد المستقبل ونكون أستاذ الآن. أنا شي عامين هادي، ولكن العام الأول أني دوزت وغير صالفيش بلا آلة، والعام الثاني بالآلة، العام اللي فات بالآلة وهذا العام عاوتاني بالآلة. الصوت ديالها الآلة كي دايرة آلة واعرة. سي با فاسيل أجوردي pour quelqu'un de prendre une décision tout seul, de se dire à l'âge de 10 ans je vais devenir professionnel. Mais nous le faisons parce que ce sont des enfants qui malheureusement dans tous les cas n'avaient pas d'autres issues professionnelles ou scolaires. كلارينات باسو كلهم دي سوليست، كلهم سوليست، كل واحد عنده آلة فردية ديالو، كل عنده مقاطع في المورشو اللي كنخدموهم، في القطع اللي كنخدموهم، في التحذير اللي كتخلي الزناب في ناحية توحيد الآلات، في جوستاس، وكل عنده الموسيقى متوحدة. الوليدة
السيدات الحمد لله انهم وصلوا لواحد المستوى انهم ولاو تيعزفوا في لي زوديسيون في بزاف الاماكن، انك كتهيئهم يعني كتوجد دوك الوليدات كتمشي معاهم ربما عشنا معاهم حتى الحفلات واحد الفرحه كتحس بان هاد الوليد اللي تترافقوا انت تشوفو تيعزف في الاوركسترا في الهارمونيك هادين واحد الفرحه، انك من غير هادشي كامل لربما كتعرفوا ان الوضعيه اللي جايين منها الدراري شي شويه صعيبه وكذا، يعني تضطر انك تكون ديما متواجد في جميع الحالات، تقدر ينوض صداع مع بيناتهم، تقدر بزاف ديال الاشياء ديما تتكون انت واحد القدوه، واحد الشخص اللي كيبقى النظام ديال المدرسه غادي في واحد ثبات والوليدات كاملين قايمين بالواجب اللي عليهم، وهذا الشيء اللي كاين. باش تكون لوديسي وي كاين لومبيونس كتشجع صحابك اذا كانوا تيخدموا جيت على باش نشوف ولدي في هذا الحفل، لان انا فرحان يبقى هنايا معاهم. تنشكر هذه الجمعيه مزايا، ولان هاد الوليدات معاونينهم بزاف بزاف، ما تيمشيو لشي بلاصه اللي هي حيت الا مشاو تجلسوا غادي يمشيو لشي بلاصه اللي محرفه، ما هنايا راهم تيقراو ويروحوا لديورهم يعني مزيانين. Le pari, c'était que ça prenne. C'était que les enfants puissent être sauvés, devenir plus normaux dans le comportement, parce que certains étaient agressifs, vu le milieu dans lequel ils étaient, grâce à la musique. Je pense qu'on en a fait la démonstration. كتشوف شي حاجه ما عمرك مش
garder le chef jusqu'à la jusqu'au salut. Sa Majesté sera 3-4 mètres. Donc si tout le monde le regarde et lui dit coucou, ça marche pas. Donc pape, il est avec catholique. Diana catholique. عندكم لابريسيون عادي. Nous avons déjà deux enfants de Mazaya qui sont titulaires de l'Orchestre Philharmonique du Maroc, qui ont passé le concours d'entrée avec les gens qui ont des premiers prix, des prix d'honneur de conservatoire, et qui sont rentrés premiers et qui sont aujourd'hui salariés titulaires. C'est un bon exemple pour les autres.